الله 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 الله، أمة الإسلام، تشوفون هاي المناظر الطبيعية؟ كل هذا الجمال اللي تشوفوه diet، no add sugar. بالله الكريم، منجا طبيعية وراح أبيعها فلس ونص. من المملكة الهاشمية العلي كيكي جبت لكم ايس كريمات diet الا نهاية العالم، وركزوا لي على هاي المانجا الطبيعي. ال diet بيها ثلاث اشكال وراح اشوفكم شهرتها واحدة واحده. ايس كريم diet، الشكل الاول الفانيلا تعلاق، الشكل الثاني مال الايس كريم ال diet بالكاكاو، الثالث الايس كريم ال diet باللوز وجوز الهند. كل الايس كريم ال diet راح ابيع القطعة ب1500. هاي الاشكال هسه راح تشوفوها كلها مو diet، اشكال الا كارثي. حولي الاشكال التاريخية مال هذا الايس كريم الاردني، ما راح احكي، دا تشوفون المنظر قبالكم، شي يضرب بالنخاع. وهاي الايس كريم الهمبه حرامات تنباع، القطعة ب 500 دينار، منجا طبيعية 100%. وهذا السندويش الاردني اللي اذا تباع عليه ترتاح نفسيا وطعمه يبرد قلبك، والقطعه ب 500 دينار فقط. واللي يريد جملة على هاي الارقام يوصلكم للبيت. وشفتوا الاشكال التاريخية مال الايس كريم الاردني والكميه خير من الله. دسد يا ابو جلده، تونس بالطعام.